السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ انا الحمد لله. اليوم جيت نبارطاجي معكم واحد الحميه غذائيه اللي درتها مع كومجيم هنايا في فرنسا. هما ما كاينينش على صعيد المغرب، ولكن بالنسبه للبنات اللي كاينين هنا في فرنسا وبغاو يتبعوا الحميه ربما نقدر نفيدهم بشي حاجه. الوغ هما البرانسيپ ديالهم هما انهم كيحضروا لك الوجبات ديالك وكيصيفطوها لك للدار. نتيا كتولي غير كتغيشوفي وكتاكلي، وهذوك الوجبات محسوبين للنهار. بالنسبه ديال السعرات الحراريه اللي غادي ينقصوا لك الوزن ديالك. انا بالنسبه ليا شفت لا بوبليسيتي على التلفازه، خليت ليهم مي كوردوني في سور انترنت، وهما عيطوا لي من بعد وهضرت مع لور كونسيير وقلت لها بالنسبه لو بوا ديالي لي زوبجيكتيف ديالي اكسيتيرا. توت فاسون هما كيصيفطوا لك هذا لو غيد هذا اللي ممكن تعاودي تكتبي فيه بالنسبه لك نتيا باش تبقاي متبعه التطور ديال نقص الوزن ديالك. فيه يعني سميت كوكنيتك الكوتش ديالك، امتى بديتي البوا باش بديتي، والتور ديال لا تاي ديالك ديال لي كويس، ولين بغيت توصلي الانا بوا بغيت توصلي. عاد هنايا من بعد كيشرحوا لك كوم جيم من الاول حتى الاخر، من كيفاش تاسست حتى كيفاش كنستعملوا يعني الوجبات، كيفاش كيدوز النهار ديال الماكله، شنو غادي خصك تشري معاها، حيت كاينين شي حوايج خصك تشريو معاهم دي برودوي فري. كيفاش ممكن انك مثلا الا ما تاكليش سيغتان فروي ما تعجبوكش، ولا سيغتان برودوي ليتي ما كيعجبوكش، تبدليهم بوحدين اخرين، اشنو هما ليكيفالونس ديالهم. كيعاونوك على انك ديري 20 مينوت ديال لا مارش، غادي يعاونوك من بعد فواحد لا فاز ستابيليزاسيون. المهم كيشرحوا من ا حتى زد كيفاش هذا البروغرام ديالهم كيفاش داير. هما كيخدموا مع دي دييتيسيان و دي ميدسان نوتريسيونيست. هنايا كيشرحوا مثلا البتي ديجوني الكولاسيون ديني. الكولاسيون سي هما البروغرام بوحدو، غادي نهضر لكم على الثمن في الاخر، ولكن البروغرام بوحدو كيتشرى بوحدو، وعاد الكولاسيون كتزيديهم من بعد. عاد شنو اخر هنايا كيوريو كيفاش لي ميزور. هنا كيعطيوك لي ليغوم و ليكيفالونس ديالهم باش تبدليهم. هنا كيهضروا على لي ريستورون. المهم بزاف الحوايج، بزاف الحوايج هنا سبور اكسيتيرا. هذا سي ان غيد لي فيه من ا حتى زد. هذا سي ان بتي سويفي باش تبعي السويفي ديالك على حسب لي 6 سيمين اللي خديتي. فوالا في هاد لا بارتي هادي كتكون كوم سا، فيها لا ميم شوز هنايا. ومن بعد كتجي مون بلانينغ، ومن بعد كتجي مون بلانينغ يعني جو ديمار هذاكشي اللي تبعتي، واش تبعتيه بالحرف. j'ai pris mon petit déjeuner comme j'aime, j'ai pris mon déjeuner comme j'aime, j'ai bu 1 litre, j'ai fait 20 minutes de marche, المهم etc. يعني وهنايا غادي ديري une courbe en fait، غادي تبعي لو بوا ديالك هنايا، وبالنسبه لي جور هنايا وغادي تشوفي لو بوا enfin les jours و لو بوا يتخاد لا سيمين، وغادي تشوفي لا كورب كيفاش دايره. نورمالمون خصها تكون الفوق وتنقص. فوالا اليوم غادي نفتح معكم لا بروميير سيمين 1 ونشوفوا شنو فيها. ساشون كو لا سيمين 1 اي غراتويت. اون فيت ملي كتهضروا مع لا كونسيير كتقول لكم بلي خاصكم كوميم تعطيوها لي كوردوني بونكير ديالكم، كتعطيوها لي كوردوني بونكير، كتسحب هي المبلغ ديال شهر ولا سيمانه. الا كنتو غتخلصوا للسيمانه كتسحب المبلغ ديال السيمانه، ومن بعد مني كتوصلكم كتقول لكم باللي غادي تاخذوا الكرتونه ديال السيمانه الاولى غادي تستعملوها، عجبكم المذاق وعجبكم كيفاش وبانت لكم النتيجه
غتكملوا معنا يعني المبلغ اللي خداو غادي يبقى عندهم. ما عجبتكمش المبلغ غادي ترجعوه، فغادي غومبورسيوه لكم تاني، وغادي تصيفطوا لهم زعما 3 السيمانات الاخرين اللي عندهم كيصيفطوا لكم معاهم بابيي دو روتور اكسيتيرا، ولكن لو روتور غادي تخلصوه من عندكم. نورمالمون لا ليفريزون غراتويت، ولكن لو روتور الا كنتو بتعاودوا تصيفطوا دوك 3 السيمانات تخلصوه من عندكم. بسم الله، حنا نجبدوا هاد الكارطون وتقي كاينيت على سمين 2 و 3 و 4 كاينين تحت. دوكو على بروميير سيمين انا هذا لو بتي ديجوني داكشي باش هذا الصباح خصني ناخذ لو بتي ديجوني داكشي باش عاد نحلها. بسم الله. فوالا لي بلا. الوغ هنا عندي لو منو عندي le jour 1 fait un petit déjeuner fait un muesli aux 3 chocolats. خصني نزيد عليه 125 ml de lait crémé, un fromage blanc et une portion de fruits frais. عاد le déjeuner عندي lasagne végétarienne, compote au choix ou un fromage blanc. عاد une collation fait une portion de fruits frais ou 1 ou 2 barres selon le programme. عاد عندي le dîner potage au choix, gratin dauphinois et sa julienne de légumes. Oh, c'est bon ça. Ça a l'air bon en tout cas. Voilà le programme achevé, les lasagnes végétariennes. انا باش نقول لكم قلت لهم من الاول بلي اسمحوا لي، قلت لهم بالاول بلي ما كناكلش اللحم، يعني اللحم ديالهم ما كناكلوش بصفه عامه روج وبلون. قالوا لي بلي غادي كيديروا ان سوي فيجيتاريان، اي ملي كيبغيو يدخلوا يعني اللحم كيدخلوا لو بواسون. كوم هنا كاين دو سومون ولا بلوبار غادي يكونوا فيجيتاريان. سا ميدرا اوسي باش انايا نقص شويه لي بورسيون دو فياند روج اللي كنكونسومي شاك جور. فوالا. الوغ هنا عندي لي بار شوكولاتي، هادو ça serait les collations pour l'après-midi. Les barres chocolatées, bien-être, prendre soin de soi, se plaire, se sentir bien naturel. هنايا عندي هنايا عندي les compotes. غادي نديرهم، انا جيم بيان لي كومبوت فريش، نديرهم فري. وعندي هذا غي كونتوني، هذا خصني نحضرو لو غي كونتوني. عندي بوري كاروت، عندي بوتاج انستانتاج. فوالا. هنا اوسي ان بوتاج وي ليغوم. Ça, je pense, c'est des potages poireaux, tomates, basilic, champignons, tout ce que j'aime. Alors, asperges, j'aime moins. Légumes verts, j'aime moins. Alors, on a dit le muesli croustillant au chocolat. Un petit déjeuner savoureux et gourmand, facile et rapide à préparer. أنا المشكل ديالي هو أنني مكنشربش الحليب، ديكو غادي نديرو مع الماء. ما كنشربش الحليب، ما كناكلوش. Voilà, on a les desserts, on a les entremets. On a les desserts, soit c'est des compotes, soit c'est des entremets. On a entremets vanille, entremets crème brûlée, ça doit être bon ça. Entremets cacao maigre. On a encore les compotes que je vais mettre au frais. Allez, voilà. On a de la partie. Il y a pas mal de choses quand même à préparer, hein. انا قلت غنتهنا شويه من نطيب، مي نو يا با مال دو شوز ا بريباري. وعاد هنا يمكن والو. هنا دوكو قلنا لي بار شوكولاتي. عاد هنا عندنا
les repas. Alors, غادي نشوفوا ensemble ce que c'est. عندنا lasagne végétarienne, salade de riz au thon, moi j'adore. Tagine de légumes aux céréales. Je sais pas si je vais aimer. عندنا parmentier de saumon, chili végétarien, ça doit être bon. Salade italienne au thon, ça j'aime. Voilà. On a encore 3 ici. عندنا هنايا curry de pois chiche à la noix de coco, ça j'aime moins. Gratin de dauphinois et la julienne de fruits, ça j'aime bien. Petites légumes, sauce provençale et riz, ça j'aime bien. Et هنايا عندنا pain aux légumes du soleil, colin sauce oseille, oui. Boulette végétarienne à la provençale et d'huile de haricot. Voilà. Souris à la vie. Sans colorant, sans conservateur, sans arôme artificiel. Veggie. Fabriqué en France. D'accord, on va voir un petit peu les contenus. Alors, les ingrédients: pâte préparée à 40%, l'eau, semoule, blé dur, œuf, jus de carotte, concentré d'huile de colza, sel, vinaigre, d'alcool, aubergine grillée 13%, courgette 9%, tomate 8%, oignon 6,5%, carottes, eau concentré de tomate, huile d'olive vierge extra 1,5%, plantes aromatiques, sel, sucre, amidon, arôme naturel. Conditionné sous atmosphère protectrice. En fait, les plats, c'est à chauffer au micro-ondes ou bain-marie. Le plat ديالكم, vous percez l'opercule et puis vous le mettez dans le micro-ondes 2 minutes à 750 watts. Les garanties, comme j'aime un programme de réduction alimentaire développé par notre médecin nutritionniste. Nos plats sont équilibrés et bien proportionnés pour répondre au mieux à tous vos besoins nutritionnels au quotidien. Protéines, lipides, glucides. Tous nos plats sont fabriqués en France, dans nos belles régions Vendée, Bretagne, Auvergne, et contrôlés à chaque étape de leur élaboration. On a les valeurs nutritionnelles. Pour une portion de 285 grammes, du coup on a 1193 kilojoules, ce qui fait 284 kilocalories. C'est pas beaucoup, hein. Les plus, source de protéines. C'est bien, c'est pas mal. انا كيف قلت لكم كاين لو منو هذا غادي نعلقو ديكو في الثلاجه ديالي وغادي يبقى عندي وغادي نتبع كل نهار شنو غادي ناخذ. فوالا البنات انا بديت معكم السيمانه الاولى. لو ريست ديال لا كوموند السيمانه الثانيه الثالثه والرابعه غادي نفتحو معكم و فور ا مزور. ودابا غادي نوريكم لو بوا لو تور دو تاي ou le tour de cuisse. غنوريكم le poids, le tour de taille ou le tour de cuisse باش تكون عندكم فكرة جينيرال على كل شيء. فوالا البنات. فوالا البنات كنشكركم على المتابعة والسيمانة الجاية ان شاء الله. سلام.